مرة اخرى جوج ديال les collaborateurs CDM جاو باش يتحداو بعضياتهم معايا قبل ما يتحداو بعضياتهم في السباق ديال 15 كيلومتر في بوسكوره. قدموا راسكم. Wafa Ahmedi, chargée de conformité client et compte au sein du Crédit du Maroc. Mehdi Sidi, chargé de transfert client, agence mobilité client, Crédit du Maroc. قول لي امتى ناض فيكم الحماس وقلتوا ما فيها باس نوضوا نجريو مع الناس؟ Alors, انا je me rappelle bien، واحد النهار كنت غادا في الطريق et بان لي واحد الحمق. هذاك الحمق معروف في هذاك ال quartier، كيضرب، زعما تقدر تدوز من حداه يصرفقك. Alors انا هربت، جريت، كان خصني نهرب ديك المره. وتما فين اكتشفت راسي انني عندي الموهبة ديال الجري، حيت vraiment جريت واحد الجريه ما عقلتش حتى وصلت للدار. وهي قول لي الفكرة ديال الجرا جات من راس الحمق، زيد خمن. وأيام الدراسة راه كانوا عندي جوج ديال les séances ديال الجرا في النهار، وحده في الصباح كنتبع الطوبيس باش نمشي نقرا، وحده كنتبع الطوبيس عاوتاني باش نرجع للدار. وال session الثالثة ديال الجرا مع ال contrôle ملي كيحصلك سالت حيدتيها في المونتاج، ولكن ماشي مشكل، نعطيكم النقطة بجوج. شكون فيكم اللي غادي يربح la course الجاية؟ هو déjà انا كنتحدى راسي، باغي ندير timing احسن من العام اللي فات، وبغيت نقول لها الثقة في النفس ديالها تحتفظ بها، يلا هذيك النفس توصل la ligne d'arrivée، sinon تقلب على شي كوادي يوصلها. لا، هو قلب عليك الطبلة ودا نقطه، ولكن كيفاش ال plan ديال ال quad؟ حصلت واحد النهار كملت la course ب quad، la course بلا quad كيفاش سيدا؟ وهادشي vrai؟ Alors c'est vrai، واحد المرة كنت في la course نيت ديال بوسكوره ديال l'année dernière، ندير une pause ونرجع نكمل. صافي، effectivement داكشي اللي درت. المهم درت شوية بال quad وكملت. وبريباريت وال fitness وثيقة في راسك، وفي الاخر حارقه ال circuit. Bref، شي souvenir زوين وقع لكم في شي course؟ Chaque course كندوز c'est un très bon souvenir، حيت كل course و l'histoire ديالها، كل course والناس اللي كنتلاقى معاهم. واحسن حاجة كتوقع هي quand tu franchis la ligne d'arrivée وكتاخذ ال médaille ديالك وكتفكر هذاك le circuit كامل اللي دوزتي بحال شي فيلم قصير. انا le meilleur souvenir pour moi هو la première fois اللي كملت la course وخديت la médaille. بالفرحه ما حيدتهاش داك النهار من عنقي، بقيت لابسه النهار كامل. هي غتجيو نتوما الاولين على هذا الحساب. جينا الاول. شنو هو سليم بناني؟ انت شكون سليم بناني؟ وسليم بناني vétéran ديال la course ديال club des runners CDM، تبارك الله عليك، كنحييه. انت قول جاي تشري معرفة على ظهري. شنو هو l'objectif ديالكم الجاي؟ Mon objectif, c'est de réaliser un timing mieux que la dernière fois. خاصة مول ال quad ما يخويش بيك. زيد ابو مهدي. وبطبيعة الحال توقيت احسن من العام اللي فات، ونخلي وفاء ورايا بزاف بال quad ديالها. خربش لك المشاعر لثالث مرة وربح الحلقه، ولكن كنتمنى لكم حظ موفق بجوج، وانتم تسناوني في الحلقة الجاية مع جوج ديال les collaborateurs CDM جداد.